مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ طمنا عنكم إن شاء الله بخير. اليوم تحدي بالمحارم بيني وبين أولادي، تحدي طبعا على التفاح، على العصير، على الشيبس، وفي عندنا هون شطة. طبعا إذا بتجي هون بين السهمين بيخسر، بياكل شطة. هذا الخط. تمام؟ وهذا الخط. إذا بتجي مثلا كاس المي بين السهمين انكبت ما من شغال، بيخسر، بياكل شطة. واللي مثلا بده يسحب مثلا على التفاحة أو على العصير أو على الشيبس، تمام، هون بيربح. مرحبا guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ اليوم رجعنا بفيديو جديد بيني وبين ابوي وبين عبد. مرحبا guys. Yes، مين أول واحد بده يبلش؟ انا، يعني ابوي كبير يا guys. يلا تمام، تعال عبودي كبير وأنا ماني أبوك. يلا انت. يلا تعال يا عبودي. يا عبودي. يلا. بعدين انت بعدين انا. تمام، ما في مشكلة. يلا. أنا بدي العصير، أقرب شيء العصير، يعني رح نروح. يلا شوف، يلا شوف، يلا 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 يلا. يا ابو هذا بخرب. Okay guys، تحولي بالتعليقات، إن شاء الله أربح الشيبس أو العصير. يلا بسم الله، خلينا نبدأ. بسم الله. يلا. كبت؟ لا ما كبت. ثواني، يلا هيك أحسن. يلا يلا تابع تابع. يا guys تقولي انا اربح احسن. يلا. احسن منهم. بحب. يا رب. هيك ما تقدر. شو بدك، عصير ولا شو بدك؟ عصير. خلص تمام عبودي، تمام ما في مشكلة. أربح يلا. العصير. لا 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 stop، كبيت مي لك العصير. يلا. Yes. هلا. ادعوا لي بالتعليقات، شكرا. هلا دور مين؟ عبودي. أخوي. حمودي. ها؟ لا ابوي. ابوك ابوك. يلا، انا بدي افتح شيبس انا. شيبس انا. بدي افتح شيبس انا. انا. يلا. انا. أخوي. يلا. شطة وتفاح. يلا يلا. أنا ما بحب التفاح يا جماعة. هاي guys، بسم الله. ان شاء الله عندك كاتب يا حمودي. عندك شطة. عندك شطة، ايه عندك شطة. يلا. طيب. متى؟ ايه برافو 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 برافو. والله. برافو. خسرت. لا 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 لا، مو تفاح. لا لا، شو اسمه، شيبس. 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 وانت انت حتخسر. يا guys، غشاش. Guys، هلا ابوي بيربح يا guys. طبعا حمودي شو ربح؟ الشيبس. يلا guys، سمع. يا جماعة اكتبوا لنا بالتعليقات. الشيبس ما بيستاهل. يا رب يا رب الشطة، طلع الشطة والله نار. يلا bye. طبعا يا جماعة عبودي يروح بالعصير وحمودي يروح الشيبس، بس طلعت من نصيب مين؟ كرومتي. كرومتي سبحان الله، كل ما بنصور بتكون نايم. قاعد كرومي اخذت علبة عصير لمين؟ لعبودي. يا خير. طبعا ضليت بس انا، تمام؟ ضل الكاتشب، الكاتشب، ضلت الشطة والتفاحة. نجرب حظنا يا جماعة. يا جماعة طلع الموشة حطيت طلطل. عملت لي ما شاء الله ما شاء الله. بس لا ما علي يعني ايش بس القلب راح طعم. تبارك الرحمن. إذا خسرنا طعمي شطة، بس حنكتر له شطة. شو كتب؟ ابوكم ما بيخسر. يا كرم يا كرم يا كرم. وين؟ لا تفاحة. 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 تفاح. ولا سحب سحب سحب. تفاح. سحب. ربح تفاحة يا ابو. ربح تفاحة كرمي يا جماعة، كرمي ربح تفاحة. أبو شطة شطة. كرمي. أنا مساعد أبوي بالهداك، بس تفشل بس أنا راح أعمل. طبعا يا جماعة ربح كرمي التفاحة. هيك يا ابو. قولي قولي. قولي bye. ما حتخسر. طبعا ما حتخسر، كلنا ربحنا. تمام، هلا برجع لكم طبعا في تحدي جديد. اسم فيديو. بس غير هذولي يصير في شيء ثاني، نشوف مين بيخسر. تمام يا جماعة، هذاك التحدي ما حد خسر، تمام، كلنا ربحت. رجعنا تحدي جديد. في عندنا مثل ما قلنا الشطة، هلا في ليمون، في بسكويت، وفي عصير. عصير، تمام؟ وهلا مين بدي يباشر اول واحد؟ انت؟ تعال يا حمو، يلا. احنا نكب المي لانه طرشنا عبيناها. يلا. لا عصير ما اقدر. يلا يا حمودي. حاولت تفتل شوي شوي حمودي. جاي ورا شوي، جاي ورا شوي، جاي ورا شوي. ليش؟ بس يلا تمام يلا. عشان تركز. يلا حمودي، يلا حمودي، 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 حمودي. حاسة يا حمودي انا شطة، حاسة يا حمودي. صار صار. يا رب تخسر، يا رب تخسر، يا رب تخسر، يا رب تخسر، يا رب. يلا يلا حمودي، يلا يلا يلا. يا رب تخسر، يا رب تخسر. يا كابينا شيء. يا رب. يا كابينا. لا تمام، يلا تمام تمام. لا يلا نقطة، يلا. يلا. يا جماعة بتروح هذا العصير لون اخضر، يعني كثير بحب. احنا هناك. تمام يلا. وذوقي راح يختار تبعته. تمام. التحدي طبعا على التفاح، على العصير، على الشيبس، وفي عندنا هون شطه. طبعا اللي اذا بتجي هون بين السهمين بيخسر، بياكل شطه. هذا الخط. تمام. وهذا الخط. اذا بتجي مثلا كاس المي بين السهمين انكبت، ما مش حال، بيخسر، بياكل شطه. واللي مثلا بده يسحب مثلا على التفاحة او على العصير او على الشيبس، تمام، هون بيربح. مرحبا جايز، كيفكم؟ ايش الاخبار؟ اليوم رجعكم بفيديو جديد. وان شاء الله اربح الشيبس او الهي. طبعا لا تنسوا تفعلوا لنا الجرس، تحطوا like واشتراك، ونحبكم كثير. وهلا رايحين نباشر. مين اول واحد بدي يبلش؟ انا يعني ابوي كبير يا جايز. يلا تمام، تعال عبودي كبير وانا ماني ابوك. يلا انت. يلا تعال يا عبودي. يا عبودي. بالتعليقات ان شاء الله اربح الشيبس او العصير. يلا بسم الله، خلينا نبدا. بسم الله. يلا. كبت؟ لا ما كبت. الشيبس. ثواني، يلا هيك احسن. يلا يلا تابع تابع. يا جايز تقولي انا اربح احسن. يلا احسن منهم. بحب. يا يلا يلا يلا. لا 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 stop. كبيت مي لك العصير. يلا. هلا. ادعوا تعليقات. شكرا. هلا دور مين؟ اخوي حمودي. ها؟ لا ابوي. ابوك، ابوك يلا. انا بدي اروح شيبس انا. شيبس انا. بدي اروح شيبس انا. انا. يلا. اخوي. يلا. شطة وتفاحة. يلا يلا. انا ما بحب التفاح يا جماعة. انا جايز بسم الله. ايه برافو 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 برافو. والله برافو. خسرت. لا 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 مو تفاح. لا لا، شو اسمه، شيبس. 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 وانت انت حتخسر. يا جايز شو؟ غشاش. جايز هلا ابوي بربح. يا جايز. طبعا حمودي شو ربح؟ الشيبس. يلا يا جايز. سمع. يا جماعة اكتبوا لنا تعليقات. الشيبس ما بيستاهل. يا رب يعمل الشطة، طلع الشطة والله نار. يلا ضعي يا جماعة، هداك التحدي ما حد خسر، تمام؟ كلنا ربحي. رجعنا نلعب تحدي جديد. في عنا مثل ما قلنا الشطة، هلا في ليمون، في بسكويت، وفي عصير. عصير، تمام؟ وهلا مين بدي يباشر اول واحد؟ انت؟ تعال يا حمو، احنا يلا. نكب المي لانه طرشنا عبيناها. يلا. لا عصير ما اقدر. يلا يا حمودي. حاولت تفتل شوي شوي حمودي. جاي ورا شوي، جاي ورا شوي، جاي ورا شوي. ليش؟ بس يلا تمام يلا. عشان تركز. يلا حمودي، يلا حمودي، حمودي، يلا حمودي، يلا حمودي، حمودي، حمودي. شطة شطة يا حمودي، شطة شطة شطة. نفد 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 نفد. شو؟ شو؟ لا هسه بده، هسه بده، هسه ما نفد، هسه هسه هسه. ليك هون اسهل. يلا ليموني ليموني ليموني. بحب الليمون. ليموني. قناة بدنا عصير يا زكاء. تمام برافو. اصلا هذا عصير طبيعي، شوفوا. جاي ورا، لا لا ما صار، رجع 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 رجع. بس. ارجع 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 ارجع. برافو. هات. ربح. فرح. طبعا حمودي ربح اثنين. ربح اثنين. طيبات. الكيس اثنين طيبات بحبها. طبعا يا جماعة هاي اخر تحدي. تمام، مثل ما شايفين خيار، فلفل، بندورة، قرن، موز. تمام، ومثل العادة يلي بيخسر تمام بياكل قرن فلفل حد، والمثلا اللي بيربح حسب ما هو بيختار او حسب ما بتجي الكاسه. okay يلا يا عبودي باشر. هلا عبودي، باخذ اجاز بدي اقول لك شيء. يا guys يا رب انا اربح الموز. سمعت سمعت كمان. يلا تمام عبودي، لا جربوا عبودي. ايوه بلش. يلا. ايه انا انا انا. يلا حمودي نفس الشيء. يا ربي خيار، بدي حركة كثير قوي عشان أوصل خيار. والله خيار طلع خيار سوريا. تمام. تفضل معلم تفضل. شكرا. طبعا عبودي اهم فانا حمودي كده خيار. خيار طيب ليش؟ تمام. خيار بدي. طبعا يا جماعة حمودي ربح الخيارة. تمام، هلا بدنا نشوف حظ عبودي، بركي ان شاء الله على فلفلي. يلا عبودي رجع لورا. رونالدو يتقدم. يلا بس انتم ما تشجعوا رونالدو عبودي والميسي. عبودي شجعوا رونالدو. عبودي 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 الفليفلي عبودي. هون تعليقات، هون تعليقات برنامج. عبودي الفليفلي عبودي عبودي. لا لا. فليفلي فليفلي بس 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 حد. بس. يلا شو على حبة الموضوع؟ أبو رحمن. معلش شو هذا الدور؟ أول شي شطوه، بعدين أكلنا هو بالمعلقة، بعدين أكلنا هو بالإيد. بالايد بالايد ولا بالفليفلي؟ طبعا يا جماعة عبودي طلعت من حظه الفليفلي. يلا لا يا ويان خذ يلا يلا خروج. هاد guys أنا طلع الشيبس، طلع لي خيار، وطلع لي هدول التنتين عبودي، بعدين طلع لي كمان خيار عبودي، طلع لي فلفل. فوق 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 فوق. ها؟ تعال يلا يا جماعة هلا اجا دوري انا. ويا كرم ويا كرم. أطفال. طبعا يا جماعة مثل ما عبودي طلع من نصيبه الفلفلي، هلا اجى دوري لشوف ومسمي بسم الله. لا بس شغلته بسيطة، الموز والبندورة نفس الشيء، الحمد لله ما طلعت لي فلفلي. وهلا بنجرب حظنا. بس بجوز يطلع لك هوا. هاي guys أنا طلع لي الشيبس، طلع خيار، طلع كل شيء. والله عبودي يا ويلو يا ويلو، طلع الفلفلي، طلع الشطة، طلع كل شيء حار. لنشوف البندورة. أنا قوي قوي، شفت على الذكاء؟ الذكاء تبعي كثير كثير قوي. بندورة بندورة. طلعت بندوراي. منيح طلعت بندوراي، ما طلعت فلفلي. طبعا يا جماعة طلعت بحظي البندوراي، وهي حرام ابو وسيم نعطيه قرن موز لانه اكل شطة واكل قرن فلفلي، ما طلع لا بسكويت ولا عصير ولا مشروب عصير، ما طلع شيء. أنا طلع لي عصير. تمام. أنا بس طلع لي هوا يا جماعة. هوا. أنا طلع لي عصير، طلع لي خيار، وطلع لي هذا. طبعا يا جماعة هاي لازم انا البندورة اكلها. ها بسم الله. أنا بندورة حمراء مزروعة بالخردة، تاكل مني ما تشبع، خضرة حمراء. لا تنسون تفعلون الجرس، like، اعطونا like واشتراك وفعلوا الجرس. وتفعلوا الجرس، بحبكم كثير. bye bye. حيوصل 100,000 like، ويلا bye. bye.